حسن، وقت اللي كنتوا منشقين باول انشقاق كان لسه الجيش موجود. 2012. ايه لسه اجت في جيش. مداهمة وقتها لكفر زيتا، اجت مداهمة قوية كثير. مين كان ما نهرب. مين كان يناولوك الشاي؟ فتت يا شباب، هون في سقيفي تحتنا، انا قعدت بسقيفي ومن هون يناولني خالي، يناولني الشاي، ضليت شيء اكثر من 9 يا ساعات. زلمة من هون هيك؟ انا وخالي ابو الفاروق الله يذكره بالخير متخبين برسقيفي ويناولونا الاكل والشرب من هون. فينا نفرجيهم اياها من جوا بتبين؟ ايه روح. روح نفرجيهم، تعالوا نفرجيكم شلون كانوا متخبين. طبعا فتنا برسقيفي وعمروا علينا حيط، يعني مسافة تقريبا انك انت مستلقي، وعمروا علينا خالي الله يذكره بالخير، خالي ابو مالك عمر علينا حيط من جوا. هذا بنفوت نحن لجوا، بعدها بيجي خالي ابو مالك بكفيه البلوك بيعمروا على الاخير وقت تيجي مداهمات. هذا الحكي بال 2012. يا زلمة كم واحد تخبوا فيه انت انا وخالي ابو الفاروق. هذا الحيط اللي شايفينه الصغير تعمر مشان يتخبوا بس. إيه. بس مشان من الطاقة هاي اللي فوق فرجيناكم اياها بيناولونا الاكل، الشرب، مي، اي شيء. يا زلمة ما كنتوا تخافوا؟ طبعا مداهمة تفوت تفتش جوا ما؟ والله العظيم نحن بالسقيفه وصوت العناصر الجيش وهن عم يصيحوا بالحاره وعم يداهموا البيوت، حتى البيت هذا تداهم يعني فاتوا العساكر لجوا. والله يقول يا رب جيش. يا رب ما اني اصير اسر، اذا شافونا انه يقتلونا، ما اني يصير يعني. الحمد لله هذا عهد ولا. اي نعم الحمد لله.